صبايا تعالوا سوا نساوي البامبو. هدول البامبويات صار لهم عندي 3 سنين ما شاء الله. شوفوا كيف صايرات العروق من تحت. هلا بدي من هون شيل عقلتين، هنن 3، وهي بدي اعيفها كمان. شوفوا ما شاء الله صار لهم عندي 3 سنين. ايه، واليوم بدي افرغ منهم، يعني من 2 رح يصير عندي 4. وهون جهزت الشمعة. الأول بدي اشغل الشمعة لحتى تدوب. هيك شغلت الشمعة خليها تدوب. وعندي هون المقص. شوفوا صبايا ما شاء الله كيف العروق. كنت انا هون ضيف هذا التقلي كلياته مي. صايرة هلا عم شوف كتير على النت انه بيضيفوا قليل مي لحتى ما تصير كلياتها عروق، وهذا الشي مزبوط. شوفوا لوين صاير العروق حتى من فوق. هلا بعد ما صرت انقص المي صار ما يطلع العروق من فوق. شوفوا ما شاء الله كيف عم بتفرخ عروق. شايفين كيف؟ اللهم صل على النبي. شايفين كيف وراءه عم تشتغل. شوفوا صبايا، شفتوا الجذور كيف؟ ما شاء الله عن جد. شوفوا العروق كيف. وهدول هيك. خلينا نورجيكم كيف جذور. هلا بدي ورجيكم كيف رح اقصن. شايفين جذور؟ ما شاء الله عم يشتغلوا عندي منيح. هلا بدي اعيف وحدة، هاي الصغيرة بدي اعيفها فيها، وبدي اقص هدول. شوفوا الجذور كيف صايرات. خليني اقصن من هون ورجع لكم ورجيكم كيف قصيتن صبايا. وهيك بكون قصيتن. شوفوا ما شاء الله هاي لحالها صارت وحدة كاملة، يعني عفتن لكبروا وهلا قصيتن. هاي مكان وحدة قصيناها لانه ان شاء الله رح تقوى عندي اكتر. هي اللي قصيت منها. وهون شايفين كيف؟ هلا هون بدي نقط عليهم الشمع ارجع لكم صبايا. وهيك انا نقطت لها الشمع مكان اللي قصيته. انتو رح تفكروا انه الشمع كتير انا منقطه، لا مو كتير الشمع. تعرفوا ليش بيضيفوا مكان ما قصيته الشمع؟ يعني مشان مكان اللي قصيناه ما ياخد هوا بنوب. هذا هو السبب بيضيفوا الشمع مكان ما قصيته، لانه بس اخدت هوا رح تصفر كلياتها. هذا هو السبب اللي بتخليه البامبو تصفر مكان ما قصيته. في عالم بعد ما قصوه ما بينجح معهم لانه ما بيزيدوا شمع. بدكم تزيدوا شمع لحتى ما تصفر مكان اللي قصيته. وهلا هون انا بدي شيل بس كم ورقة من تحت لحتى يصيروا مكان جذور. شوفوا ما شاء الله الجذور يعني جاهزة، بتحسون قبل ما اقصن جذور جاهزات. وهيك صبايا شوفوا انا شلت الاوراق منهم من تحت. وفي عندي هون هذا الفيتامين، هذا فيتامين حديد للحوامل، انا بضيفه للبامبو عن جد كتير كتير كويس. انا هديك السنة لما صرت ضيف لها للبامبو من هذا الحب صارت تفرخ عندي من جنب العقل، يعني شتل صغيرة. هلا بدي ورجيكم كيف صاروا عندي. شوفوا صبايا ما شاء الله هدول الشتل الصغيرة اللي شلتهم من جنبهم. شوفوا ما شاء الله، شوفوا قديش نسبة المي لحد العروق. وهلا انا بدي اغسل هاي الفازة، بدي ارجع اضيف هدول الشتولة اللي قصيتهم 2، وهدول صاروا عندي 4. وفي عندي هدول الصغار حطيتهم هيك بكاسة المي. هلا بدي اغسل هي، بدي بدلها المي. وطبعا انا المي بضيفها جديدة. في ناس بتاخذ من المي القديمة شي بسيط، بتحط مي جديد وبترجع بتضيف القديم. انا ما سويت هيك ولا مرة، يعني على طول بضيف لهم مي نظيفة ومي مفلترة طبعا، مو مية الحنفية، لانه مية الحنفية فيها نسبة من الكلور، هيك البامبو ما بيشتغل صبايا. وهيك صاروا عنا هاي الشتلتين. ضفت لهم هي المي. بدي ورجيكم شغلات تانية. هدول عندي الافوكادو، شوفوا كيف ما شاء الله. هاي حبة الافوكادو بدي ازرعها ان شاء الله. شوفوا كيف ما شاء الله بتجنن. حبة التانية، في عندي هون حبة ثالثة. شوفوا كيف مبزرة، شايفين كيف هدول العروق عم بيصيروا. وهي حبة رابعة لسه ما صايرة. هدول هن شايفين كيف بجننوا هيك.